الشيب شيب القلوب، حبينا يا نصار وسنين عمر المضيد مو آخري المشوار، والأبيض بالراس ما يعني عمر الناس، وظهر النخال ينحني وبس القلب جمار، حبينا يا نصار وحبينا يا نصار. هذه سميتها انا، سميتها اغنية الاجيال، لانه تهم الكبار بالعمر يعني. بس اغنية جميلة حلوة. اي كل اغانيك حلوة، انا احب ياها والهاب. هذه اغنية غنيتها بالقاهرة سنة 79. الاغنية انذاعت بال80، يمكن يوميا طلعوا مرتين. اشتهرت غنيت يوم داركم بال84. هذه كانت ثاقبة، يعني ما تخلي اغنية تطلع ثانية واحدة. قطع على سلامات، قطع على مهلك، قطع. صورت يوم داركم ب88 شركة بابل. كسرت الدنيا. فبدت هاي تقل جمهور وهاي تصعد. بال95 يلا اشتريت يم داركم. اوف. طبعا قبل وقت. يعني تاخرت يلا اشتريت. الناس يعني. اي. انت شنو تحب اكثر، يا هو الهاب ويا داركم؟ والله اثنين نفس الوزن. مو راح سمعنا واحدة بيهم. اي غني لك. مو المشكلة احنا ما نسمع موسيقى يلا، حتى ال tone. ال tone ما تعرف تعرف. مرات تغني tone قليل تختنق، مرات عالي يختنق. انت لو تدندنها احنا مستمتعين. الله يحفظك. وياها والهاب ومني الأحباب وجفليت قلبي غفور بنسام، وذكرتني بكل هني من أيام، وذكرتني يا مسيت العافية عليكم يا هنا يا هنا يا هنا، ترى لا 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 شما يجي منكم خبر ازيد المحنة يا هنا ويا هنا، لا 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 وجفليت قلبي غفور بنسام، وذكرتني بكل هني من ايام، وذكرتني وذكرتني. الله الله، الصوت الخالد مثل ما قدمتك.